أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين. ما شاء الله صدق الله العظيم. اللهم زد. तो वो खुश नसीब जिसने मुसाबक़ा हिफ्ज़ में पहली पोजीशन ली वो है जिनका नंबर था 69 और नंबर हैं इनके 399.75 और नाम है इनका हाफिज़ मोहम्मद दाऊद बिन ज़ाहिर शाह। अल्लाह ताला इनको इन पोजीशन को मुबारक फ़रमाए। इनको अल्हम्दुलिल्लाह इदारे की तरफ से 3 लाख रुपए का पहला इनाम दिया जा रहा है।